السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، معكم خوكم قنبر البيضاوي طنطان درب سلطان سفينة بلا قبطان. اليوم اخوتي من هذا الفيديو اللي كنا دايرين live وال connexion خوتي العزاز ما بدا كيهرب لنا وداكشي، وقلبنا عاوتاني الفيديو باش خوتي المشاهدين وخوتي العزاز باش يشوفوا. غبرت عليك خوكم، حيت غبرت عليكم اخوتي، وكنقول لكم من هذا المنبر اخوتي تحياتي لكم. واللي ما مابونيش اخوتي تابونا فضلا وليس امرا، وكنشكركم بزاف اخوتي حيت غبرت عليكم بزاف. كاملين صاحب جلاله، كاينه ظروف اخوتي العزاز، كاينه ظروف اخوتي العزاز، الله يحفظكم. المهم بنبلغ من هذا المنبر، بنبلغ التحية ديالي لخوتي المغاربة من طنجه للقويره، وخوتي المسلمين، وخوتي العرب، وخوتنا المغاربة المقيمين ديال المهجر، المقيمين ديال اوروبية. تحياتي لكم والله يكبر بكم. كيف ما شفتوا خوتي في خطاب ديال صاحب الجلاله نصره الله، لسو الخطاب ديالو اللي كنطلبوا ليه الشفاء العاجل، الله ينصرنا اللي هو تاج فوق راسنا، وكنموتوا على سيدنا حنايا باي وزن كان. والملك ديالنا خط احمر، الملك ديالنا خط احمر، وشعارنا الله الوطن الملك والموت للخوانه. كيف ما شفتوا خوتي في الخطاب ديال سيدنا نصره الله، اللي الهضرة كي دايرة والصواب كي داير والتربية ديال الملوك كي دايرة، ماشي بحال شي وحدين كيبقاو من الزبالة لحاشاكم اخوتي العزاز، من الزبالة للطيفور كيبقى اعداوي خاوي كيبقاو، وشي وحدين اللي كيأيدوهم وكيبقاو يسبوا سيدنا. راه attention attention attention، حذاري حذاري، كنقول لكم حذاري حذاري. وسيدنا كيحلب عليكم الحليب وانتم كتحلبوا القطران. جمعوا راسكم واحد الشويه، جمعوا راسكم واحد الشويه. انا كنهضر مع شي وحدين، ما كنهضرش على الدولة ديال الجزائر. انا راه عندي كحلة كحلة بيضة بيضة، سدات مادام بقاش نضغو في المسكه بزاف. كنهضر على شي وحدين اللي دوك اللي كارين حنكهم وكيبقاو يجبدوا سيدنا بالسوء، كيجبدوا سيدنا بشي هضره فاحشه وشي هضره خايبة وداكشي. راه كنقول لهم راه الشعب المغربي راه كاين الرجال، الشعب المغربي كله رجال، كلهم الله يعطيهم الصحة والله يخلي لهم والديهم، اللي ميتين ليه والديه الله يرحمهم ويوسع لهم القبور، واللي حيين ليهم والديهم الله يطول في عمرهم ويزيد في مدادهم. اما باش تبقاو تنقزوا المغاربة وداكشي، مغاربة والملك ديالنا خط احمر، راه اللي درقنا بخيط ندرقو حنا بحائط برلين ديال المانيا. واش كتسمعوا؟ وسمعوا وديروا حلقة في ودنيكم. كنقول لك اخويا سي محمد، كنعطيك واحد الكلمة اللي بغيتك توزع لهاد الناس اللي كيبقاو يهضروا وكيبقاو يجبدوا سيدنا بسميتو. وشوف سيدنا اش كيقول على هاد الناس، هاد الجيران ديالنا، هاد الجزائريين، واش كيقولوا وفاتح قلبه وفاتحوا ليهم. دابا خالد اخويا صلي على رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. حنا دابا عايشين في واحد البلاد محسودين عليها، اول حاجة، ثاني حاجة بالخيرات ديالها، بالناس الشرفة ديالها، فهمتي، بالناس اللي حاكمينها، فهمتيني اخويا خالد؟ اخويا يعني انت اش كيبقى لك؟ انت اش كيبقى لك؟ كيبقى لك انك تحب الملك ديالك وتحب الارض ديالك وما تطلبش ليها شي حاجة خايبة، لان كيقول لك المثل اللي ما كيحبش بلادو ما فيهش الخير، فهمتي؟ اللي ما كيحبش بلادو ما فيهش الخير. والله سبحانه وتعالى. قدر لينا حنا نعيشو بحال هكا. نقولوا ليه علاش؟ اش كيبقى العقل كيفاش كتفكر وكيفاش كتحلل وكيفاش وخطاب ديال صاحب الجلاله راه خطاب تبارك الله، خطاب منطقي، فهمتي؟ يعني انسان راه اللي ما بغاش يفهم، حنا كما قارين ما والو، راه حنا تصنتنا ليه في التلفازه، فهمنا بزاف د الحوايج. ان واحد الانسان راه تيبان لك عنده واحد الطموح وعنده الله يطول عمره ويزيد في المدد ديالو ويرحم محمد الخامس ويرحم صاحب الجلاله الحسن الثاني، ان بهم هما باش حنا بقينا مستمرين في هذه البلاد، والبلاد غادا تتزدهر الحمد لله، والبنية التحتية ويد وحده التكنولوجيا راك السي كيما شفنا انا وياك قبيلة في الساسه، التكنولوجي وصنع الطيارات والسيارات ومغاربه ولاو اذكياء. وتصور انت مغربي تيصاوب لك طوموبيل بلا الهيدروجين، تتمشيها بالبرد وبالماء، ما تمشيش ب l'essence والبترول. هذا راه ماشي انجاز، هذا راه فوت انجاز، شي حاجة اكثر من انجاز. ودوا عليه صاحب الجلاله. والمغاربة تبارك الله راه اذكياء، الدراري الشباب دابا تبارك الله المغاربة والله ما يقد عليهم شي واحد، ما يغرهمش هذيك الهضرة هذا خايب هذا خايب هذا خايب. لا، لا بغيتي تبين ليا ودير ليا وبين ليا اش عندك، اش كتصنع، اش كتصاوب، اش تعطي لهاد البلاد، ما تبقى عليا بالهضره. وخطاب صاحب الجلاله راه خطاب منطقي. وشنو هو عندك وطلب منا المجهود، طلب منا الاتحاد، طلب منا نتحدوا، طلب منا نتحدوا ونفتحوا الحدود هذيك فاش وصل لها تبارك الله، هذيك فاش طلب منا الحدود الجيران ديالنا، هاد الناس الله يهديهم، راه تقريبا جاتني انا بحال مواطن، بحال انسان هو مواطن كيطلب الحب، بحال كي كتقول انت خاوه خاوه، يعني ما قالهاش لكم كانسان مالك ولا كانسان، طلب منكم يعني حلوا بحال شي هو واحد من الشعب، بحال واحد بحال ماشي مالك، يعني بواحد الطريقة، قال بواحد الطريقة زوينة وحلوه. والله يهديهم، الله يهديهم. تحلت الحدود راه مزيان. بغيتكم اخوتي توعاو مزيان علينا ومزيان خوتي الجزائريين، حنا راه ما حنا راه ما كنضروكم ما والو، و كاين شي وحدين عندكم داكشي راه كيبقى بحال كيضروا راسهم. حنا راه ما نضروكم كما قال سيدنا، حنا راه خوت وجيران، وانتم مزوجين من عندنا وحنا مزوجين من عندكم، وراه دم واحد. غير نتوما الله يهديكم من حبه كديروا لها قبه، كيف ما قلتوا. يكسو داك الخطاب ديال سيدنا ناصر، والله الخطاب ديالو اش من وراه؟ الزليج. الزليج انتم اي دار عندنا كتلقاو فيها، نتوما كتقولوا صنعتوا الزليج داكشي. راه خوتي راه حنا كنتاسفوا وكندوخوا هادشي ان شاء الله، هادشي راه جاري بالعمل، هو عندنا هو جاري بالعمل هذاك الشيء، فهمتي؟ هي خو داك الزليز اللي خو داك الزليز اللي كندير وراه سيدنا ناصر من قديم الزمان، راه من قديم الزمان، وهادشي راه جدودنا عندهم هاد الزليج 60 ولا 70 سنة عنده هاد الزليج، وهاد الزليج هو في الدار ديالنا ما عرفت 60 سنة ولا 70 سنة، وباقي تبارك الله، وباقي الحمد لله والشكر لله. راه عنده بروتين ديالو اللي كي باش كتمسحو كتمسحو داكشي باش كيبقى كيبري بحال هكا، وكيبقى ديما كيبقى. هما قال لك البغرير ديالنا، البغرير داك اللي تيتقف كيدهنوا به العسل والسمن، قال لك ديالنا تيديروا فوق الجليجه. وراه سيدنا اللي غنقول لكم اخوتي، نتوما راه خوتنا وداكشي اللي قال لكم نتوما تبقاو صافي راه ماشي الله نقزوا الصد، بقاو تسبوا شي سبان وداكشي. اللي بغى يجبد سيدنا نصر الله خصو يسلم فمو بالعسل، اما باش تبقاو ديك العيبه راه كاع حنا كنعرفوا، راه السبان كنعطيوه 7-0، والله ما تقدو عندنا بالسبان، ولكن حنا الله يهديكم، هادشي اللي غنقولوا لكم، الله يهديكم الفيديو باش ما يطولش والله يستركم، وكن نبلغوا لكم التحيات نتوما ودوك الناس اللي دوك الناس اللي ماتوا كنبلغوا لهم الاسر ديالهم التعازي ديالنا، والله يرحمهم والله يجعل مثواهم الجنة ان شاء الله. وهاد الناس اللي كيبقاو اللي كيكونوا مسيطرينهم دوك المخابرات ديالكم وداكشي، راه حشومه هادشي اللي كديروا فيه. اتقوا الله الانفس ديالكم، وراه عيب وعار، عيب وعار هادشي اللي كديروا فيه. حنا راه ما كنجيوش وكنظلموكم، كنبداو نتناقروا معاكم في تهانينا، كنبداو نتناقروا معاكم في هادشي ديال تيك توك، وهادشي ديال اليوتيوب، وهادشي ديال الفيسبوك وسميتو. اخوتي راه jamais راه حتى كتجبدونا نتوما، ولي ميزة حنايا كيخرجوا ليه الكواري صافي سدات مدام، لي ميزة كيخرجوا ليه الكواري. خوتي العزاز وراه مازال كاين ما يفيد ان شاء الله، واللي ما abonné ش يتابوناو، ويدخل اللي بغى يدخل يدير القنبر البيضاوي بالعربية ويدير abonner والزراس ومرحبا. وراه مازال غادي نحكيو انا والاخ ديالي شي فيديوهات غادي نعطيهم لكم ان شاء الله، حيت كاين شي وحدين ولاو ما مدوزين حتى شي قسم ديال عكا بلا فلوكه، وكيبقاو ينقزوا الستار وتا هما كيقول لك حنا كيبقاو يندغوا في المسكه بزاف داكشي، كيقول لك حنايا مدوزين، حنايا هادي حقه والواد. وتحياتي لخوتي المغاربة كاملين، وخوتي المسلمين كاملين، خوتي العرب عاوتاني، وخوتنا المغاربة المقيمين بالديار الاوروبية، تحياتي لكم. تحية للشرطة، وتحية للشرطة والدارات والامن والقوى المساعدة وجميع اللي حامل البلاد، جميع اللي حامل البلاد والجيوش ديالنا. والله يحفظكم والله ينصركم. وشعارنا الله الوطن الملك، والموت للخونه، وعاش الملك، والله يبارك في عمر سيدي. وتحياتي لكم وبيس لكم، الموت عليكم. كنشكروكم اخوتي العزاز.